جنات، المطعم ليكو فوق، يلا امشي. اليوم بدي اخذ سنام على بيتها. لما تروح لهنيك اكيد رح تتذكر الماضي تبعها، لانه الشخص ما بيقدر يقاوم ذكرياته، وذكريات سنام موجودة بكل زاوية من زوايا البيت. اكيد رح تتذكر كل شي هنيك.